يا حبيبتي دعاء ما تفتحي لو سنبل ماشي خلاص احنا لوحدينا هنا مش عايزه تفتح ماشي هو كده كده ايه سنبل ماشي احنا بقى ايه كده فاهم احنا لوحدنا ايه بتعمل ايه هنا جيت شفشاء ولا ده المطبخ ده ايه ده انت جاي في ايه انت فهمتني غلط طب انت داخل فين كده انا داخل عشان نحضر دي اسمها ايه اوضه اوضه ايه اوضه نوم بتاعت مين سنبل انت فاهم بتاعت مين بقول لك ايه يا سنبل نعم اقعد معايا شويه بقى قبل ما تروح الشغل لا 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 خمس دقايق بالظبط ممكن ما تعملهمش كمان هتاخر انا كده هو انت يا سنبل ما بتقعدش معايا خالص على فكره طب اعمل ايه طيب انا انت 24 ساعه شغل يا سنبل شغل ولا غلاء طب وانا ذنبي ايه خلاص اقعد من الشغل بقى واقعد جنبك بقى يا سيدي لا انت حتى يوم اجازتك ما بتعملش ده ما بعمل ايه برضه بتنزل مع اصحابك مش عارف انا ايه اللي تعمل ايه يا معلم بتعمل ايه؟ ولا حاجة قلنا له. ماشي. طب انا ماشي ما اعرفش شغل بقى اشوف الدنيا فين. بس انت اقعد معايا شوية والنبي. يوه مفيش الا اقعد معايا اقعد معايا وبعدين يعني اقعد بالشغل يعني عشان خاطرك ولا ايه؟ هو انت يا سمو ما بتعرفش تتكلم براحة شوية؟ انا طريقتي كده يا ستي. انت ما كنتش كده. وهبدا كده من هنا واحد بطريقتي كده مش هتتغير. هو انت ايه اللي مغيرك يا سمو؟ مش الكلام معاكي نيته احسن. مش عارفة هو بيعمل كده ليه؟ بقالي فترة مغير معايا دعاء ايه يا محمد بقول لك ايه قول انا عارف هو سنبل بيعمل كده ليه هو اساسا ما بيحبكيش بتقول ايه يا محمد انت رواجي طب بس يا محمد بس ما بيحبنيش ناقصاك انت كمان خلي بالك انا كلمته في الموضوع ده يعني كلمته ازاي كلمته يعني هو بعملك وحش وبتاع خلي بالك انت حلوه واي حد يتمناك شكرا يا محمد شكرا يا محمد هو انت مالك يا محمد مش مظبوط ليه ما ماليش طب ارجع ورا بس كده كلمني وانت كده ورا امشي لما كده احسن امشي ورا حاضر هو انت مالك بقى برضه اللي فيكي فيكي هو ايه اللي فيا فيا انت مالك ما ماليش انت بتروح فين الايام دي انت صعبان عليا من معاملته ليكي ماله سنبل هو عادي عشان خاطر مضغوط من الشغل وبعدين انت عارف انا بحبه قد ايه ما هو بقى انا بنقول لك هو ما بيحبكيش انت بتحبيه هو انت خساره فيه اساسا شكرا انت بتقول كده على اخوك بقول لك يا محمد اختفي من وشي عشان انا مش مرتاحه لك انت بتبص كده ليه يا ابني براحتك ايه القرف ده الواد ده اتغير لي كده هو ده محمد العيل يا لهوي على سن المراهقة وأيامه السودة يا لهوي اللي يكون شاف سنبل مع حد وعشان كده بيتكلم لا أنا لازم أقرره أما أشوفه بيعمل ايه أنا كنت عارف اللي هتيجي برضه ورايا محمد تعالي تعالي انا عايز اسالك على حاجه ايه عايز اتكلم معاك شويه اكلمه تقولي ايه يعني روح هناك بس كده انا كنت عارف ان انت هتيجي من الاول اساسا انا طبعا هاجي عشان سنبل عشان سنبل بقول لك ايه يا حمو ايه هو انت شفت حاجه على سنبل لا شايف اللي هو بعملك وحش حاجه معروفه انت شفت إيه؟ حاجه على سنبل شفته مع حد ما شفتوش مع حد قول لي وانا مش هقوله ان انت قلت لي ما نقول لك ما شفتوش مع حد هو اكيد هو بيروح مع حد كتير لانه ما بيعاملك وحش ازاي وانت اساسا ما انتش ايه ولا انت بتحبيه وخلاص مش عارف بقى لا انت في حاجه عارفها هو اللي في حاجه عارف انت عارف حاجه عنه قول لي هو ما بيحبكيش خلاص انت بتحبيه مش عارف على ايه يعني ايه على ايه ما تتعدي لو ولا في كلامك يعني تقدر انت شايفاني معقول ولا هو انت في ايه مالك بصراحة قول بصراحة احنا بنحبك وعندي استعداد نتجوز ونبقوا انا كده كده انت مجنون يا ولا هات يا ولا انا عارفة ان انت اكيد بتتفرج على حاجة ايه القرف ده هات بس التليفون انت بتاخديه من ايدي ازاي هاتي تليفون ايه وزفت ايه وقطران ايه
بتحب مين يا ابني؟ انا لو كنت انا خلفت كنت خلفت قدك. براحتك، بس برضه افتكري اللي انا هنورث من هنورث يعني ورث من سنبل وهناخد الفلوس اللي معاه كل حاجه. يا نهارك اسود، انت اتغيرت ليه كده؟ ما انت لازم تتغير بسبب القرف اللي بتتفرج عليه. ماشي يا محمد، انا هوريك. طب فكري. ها مش عارف ايه ده، بس هنعرف برضه نجيبها سكه. انا مش عارفة اعمل ايه، انا خايفة من الواد ده والحاجات اللي بيشوفها دي نسيبها وكارثة. الواد كبر فعلا مرة واحدة وبيتعامل بطريقة غريبة ونظراته غريبة، يعني دي سن المراهقة وقرفه. انا لازم اقول له سمبل، انا خايفة ادخل جوه. سمبل في ايه يا بنتي؟ بص هقول لك على حاجة. ده ليه كده؟ تعالى بس اقعد. في ايه؟ سمبل حصلت مصيبة. في ايه خير؟ محمد اخوك ماله، حصل له حاجة؟ طب فاكر ايه؟ نايم جوه. بس عشان ما يسمعش. ليه في ايه؟ محمد اخوك بيتفرج على حاجات مش كويسه على النت. انت مجنونه يا بنتي؟ اسمع بقى، بيقول لي كلام وحش جدا وعايزني ان انا اطلق منك واتجوزه. محمد. محمد العيل؟ محمد. بيقول لك كده؟ اه. لا طبعا، صعب ان انت اللي محمد بيقوله ده. محمد ما يقولش كده. سنبل انت بتكذبني انا؟ ايوه طبعا، ما انا هصدقك واكذب اخويا ولا ايه؟ كنت بخوك يا سنبل والنبي عشان خاطري انا، انا خايفه اصلا من ساعتها، انا قاعده هنا من ساعتها. ايه اللي اثبت لي يعني انا كده؟ انت عايز اثبات؟ اه طبعا. ما تمشيش النهارده، بس هقول لك على حاجه، علي صوتك ان انت مش هتبات النهارده في البيت. ماشي؟ وايه اللي هيحصل؟ انت هتشوف بعينك. يعني انت متاكده ان هيحصل حاجه؟ اه. طب عايز اشوف. ماشي، علي صوتك ان انت مش هتبقى موجود هنا. ماشي. هتعمل ايه النهارده؟ انت رجعت بدري ليه كده؟ ما انا جاي استاذن بس عشان اقول لك ايه، انا مستاذن منهم وجيت اقول لك عشان خاطر ايه الشغل. انا بقيت مكان واحد صاحبي هناك، نبطش مكانه هناك النهارده. ماشي، والتليفون بتاعي فصل شحنه عشان كده جاي ابلغك. طب يا سنبل بص، يعني انت حاول تطمني بس، اشحن موبايلك وطمني. تمام، هاخد الشاحن معايا وهكلمك بعد كده. ماشي تمام. ماشي ماشي، يلا سلام. هاي باب بره بس. انا ادخل انام بقى عشان خاطر سنبل بقى. عيبات بره، ادخل انا انام. بس هو كده ماشي. دعاء يا حبيبتي، دعاء ما تفتحي، لو سنبل ماشي خلاص احنا لوحدينا هنا. مش عايزه تفتح. ماشي، هو كده كده ايه سنبل ماشي، احنا بقى ايه كده فاهم، احنا لوحدنا. ايه بتعمل ايه هنا؟ جيت شوف شو ولا ده المطبخ؟ ده ايه ده، انت جاي في ايه؟ انت فهمتني غلط. طب انت داخل فين كده؟ انا داخل عشان لحد دي اسمها ايه؟ اوضه. اوضه ايه؟ اوضه نوم. بتاعت مين؟ سنبل انت فاهمني غلط. بتاعت مين؟ سنبل انت فاهمني غلط. بتاعت مين دي؟ ليك من حقك تخش هنا؟ مش من حقي يا سنبل، بس انا عشان بص اسمع. ايه اخو صغير؟ انا كنت بقول انت ابني، انت ما طلعتش ولا ابني ولا اخو صغير. الوصيه اللي ابوك وامك وصوها لي خلي بالك منه وخليه في عينيه. اسمع سنبل، اسمع مني. انت فلوسك في البنك وباسمك، ودلوقتي انت ما عادش صغير. اه. ودلوقتي ما لكش مكان عندي هنا. تعال. يلا يا معلم. حسبي الله ونعم الوكيل. بص يا معلم، طبعا انت ما بتشتغل عن عمك. هو بيشتغل. هو بقى بعد ربنا بقى يتعامل معاك بقى ويعيش حياتك معاه بقى كده. تديني العمك. تمام؟ اه. خلاص يا سنبل انا اسف. سنبل. اسف ايه؟ يا سنبل. اسف دي تقول لعمك هناك مش هنا يا معلم. استنى بس، استنى. طب خليه يا سنبل يتفاهم معاه هنا. طيب بلاش تتكلم. استنى مع مين؟ لا خليه بس هنا. يروح لعمه هناك، روح لعمك بقى وانا هرن عليه اشوف انت وصلت ولا لا. يا سنبل ما ينفعش، دلوقتي هو ملموم على شله مش كويسه، ممكن يروح لهم ما يروحش لعمك اصلا. يعني ايه؟ هروح لعمي وراه؟ ده وراه عشان هو ممكن يعمل اي حاجه يا سنبل. والله يا سنبل ده سنه مراهقه على حقه. نجيب العوايب سليمه يا رب. ربنا يهديك يا محمد.